السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. سيد شقيق نوميديا الزولي وجه رسالة بخصوص أخته، تابعوا معنا هذا الفيديو. خوتي، هذه c'est la première la dernière vidéo اللي راح نهضر على هذا ال sujet، خصوصا من اول جاي ما راحش نعاود نهضر على ال sujet هذا à vie. فيما يخص la frangine تاعي نوميديا، نفتخر بها، نعم، ما كاين ni انت ni انتي ni حتى واحد يبدل لي رايي. نفتخر بها كامراة، نفتخر بها كاخت، ونفتخر بها كزوجة من اول جاي. تسمى حتى واحد ما راح يبدل لي رايي، مادام ربي هو اللي حاسب، ومادام ربي هو اللي يمد وهو اللي ينحي، والله ما راح نسمح بحتى واحد. نكمل فوش راني ندير وتقولوا عليا واش تقول، صدقني بالله يا راح ما راح نسمع بحتى واحد والو، ويكون واش يكون والله ما راح نسمع به. في الواقع اللي رانا عايشين فيه، malgré رانا عايشين في مجتمع ما يرحمش. ان شاء الله هنا تعرف باللي كي نخرج برا ما كاينش واحد تجرأ قال كلام ماشي مليح على la frangine تاعي، بالعكس غير يقول لي عندك اخت بألف راجل، عندك اخت فحله، عندك اخت طيبة في القلب، طيبة في المعاملة، طيبة في بزاف صوالح، بزاف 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 بزاف. راني نشكر لك فيها هكايا، دوك نقول لك علاه. رجعت انا شوف بالنسبة لي انايا رجعتني راجل. كيفاش رجعتني راجل؟ ب les expériences اللي عشتها هي في حياتها، يديرها واش ديرها واش ديرها واش دير، كيما كان الحال درت على رايها، مشيت على قواعد تاعها، ولقيت باللي طريق مليح. يعني ما قد ما هدرت قليله، والله قد ما هدرت قليله، وقد ما وصفتها لك قليله، parce que ان شاء الله تكون عندك اخت نعمه، ولا عندك لا عندك دوكا انت ولا انت راك تخسر فيا، راك تشوف هذا الفيديو، تكون عندك اخت خويا العزيز، والله العلي العظيم غير نعمه من عند ربي، والله العلي العظيم غير نعمه، غير انا نشهد عليها. parce que لما كانتش الام تروبلاسيها الاخت، الحنان تاع الام، الحنان تاع الاخت، شو الحنان تاع الام خويا العزيز، تحب ولا تكره، تحب ولا تكره. تسمى من اول جاي c'est bon، ما راح نزيد نعاود نريبوندي على حتى واحد، ما راح نزيد c'est bon. المهم ما كنت فهمتو خاوتي، اخرتها موت، اخرتها ما يدومو غير في عايلكم وفي عايلي، كاع رانا رايحين لطريق وحده، كاع رانا رايحين لحفره وحده، وكاع حنتحاسبوا في نهار واحد. تسمى ما يدومو غير في عايلكم، خموا لها بك خاوتي، هذا ما كان. وهذا spécialement هذا فيديو شي واحد العبد اللي ماهوش même pas عايش في بلادنا، اللي ما يقدرش même pas يدخل لبلادو خوفا من. المهم هذا message ليك، استر ما ستر الله، ويدير واش يدير، ما انت لا انت لا حتى واحد يقدر يحاسب à part ربي. تهلاو في روحكم خوتي، السلام عليكم.